خير، قصيدة أولى، التجول بين المزامير والموت في حديقة الذهول، إلى روح الشاعر السوداني إدريس الجماع. شجر شاحب وعيون حزينة، شجر شاحب وعيون حزينة، الشوارع زوبعة الريح تصفعها، والمذلة قابعة في دروب المدينة. كنت بين الرصيف وبين الحوانيت ألمحهم، كنت ألمح كل الخطى تتسابق أو تترنح، والعربات بأبواقها ترعب العابرين، وفي صلف تتبجح، إن الطوابق صاحية بحراسها بحديد تمرس في العنف شاهقة تتسلح. بين الرصيف وبين الحوانيت فاجأني الصوت جاء رتيبا كما كل يوم، المدافع تثقب أثداء كل نساء العرب، إن بيروت عارية بالدماء تستحم، وقنبلة شطرت خصر إفريقيا، والمعارك دائرة، والرهائن ما زال مجلس أمن الزلازل، فجرت الأرض، وامرأة وضعت توأمين، وجماع مات، وسوف تقام المباراة في الساعة السابعة. حين باغتني صوت ذاك المذيع فأذهلني ساخ تحت الرصيف، وصرت أحدق في أعين العابرين وفي أعين الواقفين، كان رعبي مفاجأة، والشوارع عادية، شجر شاحب وعيون حزينة، والشوارع زوبعة الريح تصفعها، كانت الريح تشتد، يسقط إعلان معرض سوق الكتاب عن الحائط الأصفر الوجنات، فأصعد فوق سطوح المنازل، أهبط فوق سطوح الحوانيت، كنت ألوح للحافلات الجهيرة أبواقها، أسأل الناس عن ذاهل كان يزرع كل المسافة بين البيوت وبين الضفاف، على النيل أغنية لم يجبني أحد، وتلفت حدقت في الأعين الذابلة، ثم أعلنت للأعين الذاهلة، إن جماعة زلزلة كان فينا وكان حديقة، كان في الفجر تهويمة تتأرجح عند الظهيرة كان حقيقة، كان جدول عشق تفجر في فسحات السراب، كان قافلة تزدهي بالشباب، كان هدهدة وعذاب، كان بابا جديدا لمنسرب الضوء، حين الظلام تسربل بالموت، غطى عيون البيوت بأردية من تراب، كان صوت المدينة، إن المدينة نائمة والطوابق صاحية تتبجح، أصحابها باسمك الآن يحتفلون، يحبون شعرك، ما أجمل الكلمات الرقيقة في الليل، غانية رقصت في أغانيك حتى الصباح، وقدمت الكأس للراقصين على نهدها، صفقوا باسم إرجاع صوتك، كانت توزع بعض الدفاتر للمحسنين، وكانوا يلمون باسم ذهولك، باسم جنونك أحذية ونقودا وأدوية للمجانين والشعراء، توزعها في المصحات، كانوا يلمون باسم ذهولك، باسم جنونك أحذية ونقودا وأدوية للمجانين والشعراء، توزعها في المصحات،
تنشرها في الشوارع، فاتنة مدت الكأس للعائدين من القبر بعد رحيلك، والعائدون يقولون إن السماء التي قد بدت إنها ابتعدت بعدت، إن تلك السماء التي في خيالك قد صبغتها المداخن، قد غيرتها المدائن، إن العمارات أقوى، العمارات تنمو، الطوابق فوق الطوابق، ينمو الحديد الحجارة، إن السماء البعيدة تنفجر الآن، فاتحدي يا نيازك وانتبهي يا نجوم، وخلي مكانك يا غيم يا مطر الوعد، خلي مكانك، إن النقود الحجارة، إن السماء البعيدة تنفجر الآن، فاتحدي يا نيازك وانتبهي يا نجوم، وخلي مكانك يا غيم يا مطر الوعد، خلي مكانك، إن النقود الحجارة، إن الحديد الحضارة، والعصر والخسر، إن الحديد جسارة، شجر شاحب وعيون حزينة، والشوارع أغنية في خريف الحزانة، وقافية تنتحر، كنت بين الرصيف وبين الحوانيت أتبعهم، كنت ألمح كل الخطى تترنح بين الرصيف وبين الأصيل، التجاني جاء كعادته ضحكا، قال إن الذهول بنفسجة في جحيم المكان، قال إن التجول بين المزامير واللون نافذة في جدار الزمان، كنت أتبعهم، صمت الناصر الآن، قبل قليل كان يحكي بأن الرحيل مع الفجر أروع ما في الرحيل، كان يحكي وكان الرصيف، كانت الريح تشتد، يسقط إعلان معرض سوق الكتاب من الحائط المهتري، تسقط الأغنيات وتسحقها الأحذية، يسقط الحب ترتفع الأحذية، يسقط الشعراء وتنمو العمارات، تنمو النقود الحجارة، إن الحديد حضارة، في ربيع الحب كنا نتناجى ونغني وننادي الطير من غصن لغصن، ثم ضاع الأمس والطير من الغابة هاجر، إنها تحترق الغابة نار ودخان وشظايا ورماد، أيها الأمس الجميل، أيها الطير الجميل، شجر شاحب وعيون حزينة، والشوارع خالية والرصيف وحيد، زهر يابس والدموع الدفينة، تتوقع للموت وجها جديد، شفق ذابل وزمان المساحات بالحب في موسم الصدق مزهرة، قد مضى جاء فينا زمان المحبة عبر البنوك وعبر الصكوك، مضى زمن الكلمات البراءة، هذه مواقيت عرض البذاءة، فلتصمتي يا مزامير وارتفعي يا حجارة، واتسعي يا بنوك الخيال جريمة، وإن القصيدة في مهرجان الحديد جريمة، وإعلان عشقي لعينيك يا خطفة البرق عند الخريف الجديد جريمة، أمامي الذهول بنفسجة في جحيم المكان، وكان التجول بين المزامير واللون نافذة في جدار الزمان، فيا لحظة الخلق عودي تعالي إلى النبض، عودي تعالي إلى النبع في داخلي مزقيني، فوحدي انطلقت انقسمت ارتفعت احترقت، فلا تهجريني. شكرا.